الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر هذه الدعوة والصلاة बहुत बढ़िया भाई जी बहुत बढ़िया बात चल रही है माशाल्लाह।